Coucou les bنات, j'espère que vous allez bien. اش كتعاودوا؟ واش اخباركم؟ غبرت الغبره حيت صراحه ما جافي اوكين ايدي شنو غادي ندير، شنو غادي نقدم، شنو غادي نحط في لاشين. حيت انا قبل ما ندير اي فيديو كنجرب زعما داكشي اللي غادي ندير، داكشي اللي زعما اللي بغيت نعطيه للدريات باش نشوف واش غادي يصلح ولا لا. ومني غبرت الغبره جربت واحد البرودوي اللي دار يعني في هاد الفتره الاخرى دار بوم، واللي هو سودو كريم اللي حنا كنعرفوه. هو نورمالمون ديال لي زونفون، ديال الدراري الصغار، ولكن ابري بانوا واحد الفوائد ديالو بحال على قبل لي زاكني، على قبل لي طاج ديال الوجه اللي تيكون بحال دابا تكون عندك دي طاش، تكون عندك حبيبات صغار. شي وحده مشات دات الحبوب، فسكت الحبوبه بيديها، لقات ليها لاطخاس، الحروق ديال لاسيغ، الحروق ديال الشمس. واليوم الموضوع ديال الفيديو هو سودو كريم، كيفاش نفرقوا ما بين الاصلي اوريجينال وما بين اللي ماشي اوريجينال اللي ماشي اصلي. ديزولي. دونك وشنو هي الوصفه للبنات اللي عندهم اللي تحرقوا بلاصيغ تحت لي زيسيل اونتر وما بين الفخاد، البنات اللي عندهم شويه اللي كتكون عندهم البلاصه شويه هذا شويه زعما سمراء هكا، والبنات اللي كيتحرقوا بلاصيغ. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه سودو كريم تيكون على هذا الشكل. انا خديت الصغير تيكون هكا، خديت الصغير علاش؟ باش نجرب بعدا واش غادي يصلح ليا ولا لا. وخديت معدن المكياج حدانا، وصراحه خديت الفغي، ما خديتش هو ديما كيبيعنا داكشي اللي فغي، ما كيبيعش لنا الميطاسيون تخربيق، كلشي فغي عنده. خديته جربته، درت الوصفه جربتها، حيت انا جو سوي مادموزيل مشاكل، مادموزيل زبايل، ديما حرقه راسي بلاصيغ، ديما حرقه بلاصيغ، سورتو هذيك اللي كتكون غولو ديما حرقه راسي بها. حيت كنشد التليفون وكنديرها كنخليها حتى كتنوض باش كنجي كنطيرها، ولا كنعاود على نفس البلاصه. دونك كنحرق فخادي، كنحرق رجليا، كنحرق ايديا. دونك كنت كندير بيافين حتى هي زوينه، ولكن ابري لاسيغ يعني ماشي كل نهار كندير غير ابري لاسيغ، كندهن بها يعني الحين كله. ولكن سودو كريم كنديرو كل ليله، وابري كنحيدو في الصباح كنمسحو اون ايبونج ولا بالماء هكا، كنداو مع واحد اون سيمين دو سيمين حتى كتمشي ليا الحرقه. والبنات اللي عندهم اللي تحرقوا هنا في لاسيغ، هنا سورتو هنا وهنايا، البنات سودو كريم زعما صراحه سوي تري ساتيسفي، معجزه في هادشي ديال التبيض وهادشي ديال الحرق ديال لي زاكني. دونك الوصفه هي كالاتي. سودو كريم نورمالمون تيكون هكا، انا خديت غير الصغير باش نجربو، والصغير درت لحد الان درت بيه 2 بواطات، دالي شي عام و ادمي، تيكون بحال ما هكا. الفغي نورمالمون اول حاجه كيكون مكتوب اون انجلي هكا، واللون ديالو تيكون كري، تيكون هكا، ما تيكونش داك الكري الفرونسي، تيكون كري فاتح. ومني كتقيسيه من هنا، ملي كتقيسيه هكا كيبانو لك واحد الحبيبات بحال الحبيبات هنايا، بليس كو سا كتكون فيه الكسبه من الداخل، بحال دابا ملي كنشوفو هكا كتبينا واحد الكسبه من الداخل. هذا سي لو فغي. الصغير البري ديالو تيكون اونتر 50 درهم 60 درهم ماكسيموم، 50 درهم 60 درهم. هذا الصغير. المويان 65 75، المويان تيكون كبر منه قد هكا، والكبير تيكون ديك 75 195 بحال ما هكاك. ولكن ملي تاخذوه تقلبوه من هنا، تمسوه من هنا بحال ما هكا، تيكونوا فيه حبيبات، بلوسكو سا الكسبه كتكون اون انجلي، وكاينه واحد الكسبه ودوسو هنا ودوسو هنا ودوسو من التحت، تكون واحد الكسبه الوسط زعما وميليو ديال الورقه كتكون واحد الكسبه. دونك الوصفه انا ديجا عندي موجداها، هاد القطيعات كنت خديتهم من شيئين بور لو فواياج، انا ديجا عندي موجداها، ولكن غادي نقول لكم شنو فيها وغنوريها لكم، ونوريكم حتى ديك كيفاش يكون داك ملي كتخلطوا مع الزيت كيفاش يكون. غادي ندهن لكم انا في يدي باش تشوفوا. دونك معلقه ديال سودو كريم ولا 2، ريحته زوينه، معلقه ولا 2، كتهز معلقه ولا 2، كتشدي البواطه كتغسليها مزيان
البواطه كتغسل مزيان. المهم تنوريكم لو سيت اللي كنت خديته كله من الشائين. البواطه كتغسل مزيان، تجي ديريها في البواطه، ديريها في البواطه هكا. انا كندير زيت اللوز الحلو، زيت اللوز المر، وزيت الورد. هادو ضروريين، سورسو زيت الورد، زيت الورد، زيت اللوز الحلو، زيت اللوز المر، وكتخلطوهم. ملي كتخلطوهم كيوليو كيولي هاد الخليط كيولي هكا، كيولي كريمه، ما تيبقاش قاصح بحال سودو كريم هنا، بحال دابا هنايا تيبقاش يتحل. هنا هانتو هذا قاصح. الخليط اللي عندنا هنا، الميلونج اللي عندنا هنا ما قاصحش، قاصح. كتغسلوا البلاصه اللي بغيتو ديروا فيها الوصفه، واش هنا واش في خاطكم ولا شي حاجه كومسا، ولا عندكم الكحوليه هنا ولا في الركابي. ابري كدهنوا، ملي كدهنوه مزيان كومسا، الجلد كيشدو كينصو بحال هكا. تبقاو دهنوه غير شويه، ماشي تشدو تطلصو، شويه. عاوتاني الحاجه الا زادت على الحد ديالها كتولي خايبه كومسا. كاع وسخت التريكو كومسا، كينصو الجلد بحال هكا. كيبقى الليل كله هاتي التبيض، تبقى الليل كله الغد اللي كتشدي ان شيفون وكتغسليه، ان شيفون كتمسحيه، كتعاوديه عاوتاني. البنات المداومه اللي كتجي كتقول لي مريم شفنا الوصفه ولا شفنا واحد الوصفه ولكن ما صدقاش لينا، اختي شحال درتيها؟ ديتها واحد 15 يوم، واحد 21 يوم. المداومه سورتو هادشي ديال التبييض وديال لابو وديال الحروق كيبغي المداومه. او موان سودو كريم خصها تداوم واحد 2 موا باش كيبان النتيجه. انا 1 موا اي دومي حيت كنت حرقت بلا سيغ، 1 موا اي دومي عا باش بانت لي النتيجه. المداومه الدريات ابار المداومه راه ما كاينه حتى شي حاجه، راه عمر شي حاجه ما غادي تنجح ليكم. هادشي للتبييض. بوغ الوجه الدريات عافاكم، اللي بغات دير سودو كريم ديرها بالليل. الوجه الا كانت عندكم حبيبه كتشدي لا كريم كوطون تيج، لا كريم كتحطها على الحبيبه هكا، حبيبه بحال ما هكاك فوق الحبوبه، وكتخلي الليل كله. الغد اللي كتغسلي وجهك، مي بيان سور كتكون دايره سكين كير ديالك كله، الروتين ديالك كله كتكون دايره، كتخلي هذاك سودو كريم وكتنعسي بالليل. البنات اللي باغا ديرو باش ترطب وجهها في الشتا، سودو كريم بوحدو كتشدي كديري هنايا هكا على الحناك، وكديري هنا وهنا، ما يبقاش النيف، ما يبقاش اونتر لي زيو، هنا ربي اونتر لي زيو، تحت لي زيو، ما يقيسهمش البنات، ما يقيسهمش. يعني شو حتى قصوا نيفكم ولا هنا راه مشكله. هادو لحد الان انا هادشي اللي عارفه على سودو كريم على حسب التجربه ديالي. انا صراحه صفى ليا وجهي، انا دابا دايره هكا، دايره بلا فون دو تان، بلا حتى شي حاجه، دايره غير بينيتان وشي حاجه في العينين ايتو. صفى ليا وجهي، وداو ليا الحروق اللي كانوا عندي ديال لاسيغ، والحروق اللي كنت حرقت هنايا حيت كنت حرقات خايبين. كنت درت لاسيغ ونسيتها، ملي جيت نحيدها لقيتها بردات. دواهم ليا عطاني نتيجه واعره. بليس كو سا كيحيد ريحه العرق، كيحيد ريحه العرق، كيحيد الكحوليه اللي عندك، الكحوليه كيحيد لابو مورت. ومن الاحسن قبل ما ديروا ان غوماج ديال القهوه مع السكر وزيت العود ولا زيت الكوكو. وهنا غادي نكون ساليت الفيديو ديالي، جيسبر نكون فدتكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، وكتمنى لكم نهايه يوم سعيد. باي باي.